من خطبة الهندي الأحمر ما قبل الأخيرة أمام الرجل الأبيض. إذن نحن من نحن في المسيسيبي، لنا ما تبقى لنا من الأمس، لكن لون السماء تغير والبحر شرقا تغير. يا سيد البيض، يا سيد الخيل، ماذا تريد من الذاهبين إلى شجر الليل؟ عالية روحنا والمراعي مقدسة والنجوم كلام يضيء. إذا أنت حدقت فيها قرأت حكايتنا كلها. ولدنا هنا بين ماء ونار، ونولد ثانية في الغيوم على حافة الساحل اللازوردي بعد القيامة عما قليل. فلا تقتل العشب أكثر، للعشب روح يدافع فينا عن الروح في الأرض. يا سيد الخيل، علم حصانك أن يعتذر لروح الطبيعة عما صنعت بأشجارنا. آهي يا أختي الشجرة، لقد عذبوك كما عذبوني، فلا تطلب المغفرة لحطاب أمي وأمك. لن يفهم السيد الأبيض الكلمات العتيقة هنا في النفوس الطليقة بين السماء وبين الشجر. فمن حق كولومبس الحر أن يجد الهند في أي بحر، ومن حقه أن يسمي أشباحنا فلفلا أو هنودا، وفي وسعه أن يكسر بوصلة البحر كي تستقيم وأخطاء ريح الشمال. ولكنه لا يصدق أن البشر سواسية كالهواء وكالماء خارج مملكة الخارطة، وأنهم يولدون كما تولد الناس في برشلونة، لكنهم يعبدون إله الطبيعة في كل شيء ولا يعبدون الذهب. وكولومبوس الحر يبحث عن لغة لم يجدها هنا، وعن ذهب في جماجم أجدادنا الطيبين، وكان له ما يريد من الحي والميت فينا. إذن لماذا يواصل حرب الإبادة من قبره للنهاية؟ ولم يبق منا سوى زينة للخراب وريش خفيف على ثياب البحيرات. 70 مليون قلب فقدت سيكفي لترجع من موتنا ملكا فوق عرش الزمان الجديد. أما أنا أن نلتقي يا غريب، غريبين في زمن واحد وفي بلد واحد، مثل ما يلتقي الغرباء على حافة الهاوية؟ لنا ما لنا ولنا ما لكم من سماء، لكم ما لكم ولكم ما لنا من هواء وماء، لنا ما لنا من حصن ولكم ما لكم من حديد. تعال لنقتسم الضوء في قوة الظل، خذ ما تريد من الليل واترك لنا نجمتين لندفن أمواتنا في الفلك، وخذ ما تريد من البحر واترك لنا موجتين لصيد السمك، وخذ ذهب الأرض والشمس واترك لنا أرض أسمائنا
وعد يا غريب إلى الأهل وابحث عن الهند. أسماؤنا شجر من كلام الإله، وطير تحلق أعلى من البندقية، لا تقطعوا شجر الاسم. يا أيها القادمون من البحر حربا، ولا تنفثوا خيلكم لهبا في السهول، لكم ربكم ولنا ربنا. فلا تدفنوا الله في كتب وعدتكم بأرض على أرضنا كما تدعون، ولا تجعلوا ربكم حاجبا في بلاط الملك. خذوا ورد أحلامنا كي تروا ما نرى من فرح، وناموا على ظل صفصافنا كي تطيروا يماما يماما كما طار أسلافنا الطيبون وعادوا سلاما سلاما. ستنقصكم أيها البيض ذكرى الرحيل عن الأبيض المتوسط، وتنقصكم عزلة الأبدية في غابة لا تطل على هاوية، وتنقصكم حكمة الانكسارات، تنقصكم نكسة في الحروب.